تخيل يكون عندك في تليفونك application اللي فيها اي activité سياحية اللي بغيتي ديرها في المغرب كامل، من الشمال حتى الجنوب، والانشطه السياحية بكاع الانواع ديالها، les activités اللي كيكونوا في السماء بحال ال hot air balloon، skydiving، ال parapente، les activités حتى اللي كيكونوا في الماء بحال الغوص، الكاياك او حتى ال surf، وحتى les activités اللي كيكونوا في اليابسة، مثلا ال quad، الجمال، تركبوا الخيل، ديروا الانشطة الجبليه. وهاد l'application تكون كتدخل لها، كتختار المدينة اللي فيها، كتختار l'activité اللي بغيتي دير، ومنها كت réserver. كتقدر تشوف حتى التقييم ديال الناس اللي جربوا ديك l'activité اللي قبل منك وتشوف ال commentaire ات ديالهم. كنبغي نقول لكم باللي هاد l'application ما كاينش. داكشي علاش في التطبيق ديالنا اجي قررنا اننا نزيدوا les activités و les activités اللي كاينين في المغرب كامل. ودابا تقريبا حنا في الخطوة الاخيره، كلشي واجد وكنجمعوا الناس اللي كيديروا هاد les activités والانشطه السياحية في المغرب. وسمعوني مزيان، عندك شركه، agence اللي كدير هاد les activités اللي سمعتوا، غادي نخلي لكم واحد ال lien غادي تلقاوه في ال bio عندي في انستغرام، غتكليكيو عليه وغادي تعمروا المعلومات ديالكم، وبسهوله غادي تلقاو راسكم كتبانوا في l'application في les activités، والناس يقدروا يدخلوا ياخذوا l'activité ديالكم من l'application ديال اجي. وحتى الناس اللي كيتفرجوا في هذا الفيديو بطبيعة الحال غادي تكونوا فايتين جربتوا شي وحده من هاد les activités، داكشي علاش بغيتكم طاغيوهم وتصيفطوا لهم هذا الفيديو هذا باش ما نزقلوش شي agence اللي عندها les activités واعر.